بالنسبة لصلاة الضحى الحديث ظاهره يشير إلى أن فعلها في المسجد أفضل، ولذلك اختلف أهل العلم في صلاة الضحى من حيث الأفضلية والأكملية في المسجد أم في البيت. فذهب فريق من أهل العلم إلى أنها في المساجد الثلاثة أفضل: المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. والقول الثاني قالوا بأنه عموم المساجد أفضل. والقول الثالث قالوا في البيت أفضل. والذين قالوا في البيت استدلوا بدليلين، احتجوا بدليلين. الدليل الأول قول النبي عليه الصلاة والسلام: أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوب. والثاني ما جاء في مسلم وغيره أن النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث عائشة أنه كان يصلي 4 من الضحى قبل أن يخرج في بيت عائشة رضي الله عنه. والذي ظهر لي والله تعالى أعلم أن هذا الحديث حينما نجمعه مع بقية الأحاديث الواردة في هذا الباب أن صلاة الضحى في المسجد أفضل لمن أراد انتظار صلاة الظهر، فإذا خرج إلى المسجد ليصلي سبحة الضحى منتظرا صلاة الظهر فهو أفضل. وأما إذا أراد أن يصليها ثم يخرج إلى معاشه فصلاتها في البيت أفضل، جمعا بين الأحاديث، والله تعالى أعلم بالصواب. هناك قول لبعض العلماء قالوا بأن المقصود بقول النبي عليه الصلاة والسلام من خرج إلى تسبيح الضحى قالوا يوم الجمعة، وهذا فيه حديث لكن لا يصح، ضعيف جدا من حيث الإسناد.